يا عليكم البلاندي دوك يجيو لي زانترفيرونس دوك بزاف اللي ما يحملوش تجي له كيكون يهضر. اخوتي اخوتاني مساء الخير عليكم. فانني سعيد عندما اراكم نهضر اللغه العربيه لانني احب اللغه العربيه ككل اللغات. معليش نهضروا بالدارجه. انا حاب نهضر على ce qui s'est passé en 1988. En 1988, quand عندنا la sécurité militaire, il y avait Betchin. Il y avait le général Betchin, corrompu, corrupteur, حكايات طويلة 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 في la corruption. D'ailleurs كاين Algérien عايش en Suisse جاب الحليب قال له تشيبي ما تشيبيش ما تدخلش بالحليب تاعك. ايبا هذاك قال له والله ما تدي دورو عاود رجع لي كونتينر ديالو لا سويس. هذا جا من جوانب لي جينيرو اللي عندنا في الجزائر. هاد لي جينيرو اون تروفي اون استوس اكستراوردينير يلعبوا بمشاعر الجزائريين. كاين اللي عنده مشاعر دينيه كاين اللي عنده مشاعر دينيه عاطفه un excès de zèle si je puis dire. Parce que quand on est religieux, on l'est pour soi, on n'est pas pour les autres. La religion, elle ne peut être que verticale. المؤمن وربه. اما حنايا داروا لنا جابوا لنا هذا الدين الجديد كو نعطيلو الكاليفيكاتيف تاع خبيث. الدين الخبيث اللي جابوه لنا هذا الوهابي هذا اللي اوريزونتال يعسوا سي لا بوليس اسلاميك ولات لو سيتويان رجع بوليسي هو يعس. هذاك فتح الجيبه، هذاك ما صلاش حنايا، هذاك وما جاش ما شفناهش يصلي. رجعت الهضره غير على الدين. Les généraux, c'est leur registre de commerce. Absolument, c'est leur registre de commerce. نحيلهم استعمال الدين في السياسة يتحطموا. علاش؟ لأن هاد المسؤولين الجزائريين دائما يدخلوا الله والدين. علاش يدخلوا؟ سي بور سو كوفرير. يقول لك إن شاء الله نديروا البروجي هذا. دونك راهو حاط كلش على ربي، هو ما والو. إذا حب الله أو البروجي se réalise. Et si jamais le projet ne se réalise pas, ce n'est pas de sa faute en tant que premier responsable ou le responsable. C'est la faute à Dieu. الله اللي ما حبش. هاي ليماج اللي يعطيوها للشعب الجزائري. أنا نقول كجزائري ولا كاين مسؤول في الجزائر لازم يحاسبني. ما راهيش دارو، ما راهوش ورث. الجزائر بلاد تاع سكان دي سيتويان الجيريان. هاد je sais même plus comment les appeler tellement il y a plus de qualificatifs. هاد الناس هادو اللي راهم هردونا من 1962 لأن قبل 62 غادي نقول لكم قبل 57 كان عندنا استعمار ريال فرنسي. في الاستقلال جابوا لنا استعمار واحد اخر اخطر، استعمار فكري. استعمار فكري والفكر لا لوت كونتر هاد ليديولوجي est très très dur. مي راني نقول لكم يا اون بريز دو كونسيونس من عند الشباب الجزائري اللي راه يخرج ولا نشوفوه في لي ريزو سوسيو ويقول هذه بلادنا. سي نوتر بي ديجا يا اون كونسيونس. ماشي بلادكم اللي راكم هردونا. وين شفتوا نتوما بريزيدون دو لا ريبوبليك يجي في بلاد الكولونيزاتور؟ ماشي انحباط، اسمه سي تري غراف يا خوا، سي تري تري غراف. ان بريزيدون دو لا ريبوبليك يجي لهنا دون ان اوبيتال ميليتير تحت تصويره البريزيدون تاعهم مع
الشيف دو ليتا ماجور والبرومي مينيستر يتهضروا على الجزائر. اسكو فو تروفي سا نورمال؟ وراي حالة الشباب الجزائري كيفاش راهم المرضى في الجزائر. انا رحت مصطفى باشا سونسي اد مصطفى باشا l'hôpital le plus grand hôpital et le plus moderne en Algérie, on est d'accord. Mis à part عين نعجة هذاك خلينا ما نهضروش عليه. Et ben في السونتر d'oncologie j'ai vu des Algériens يا الخوا وجهو صفر. C'est une image qui m'est restée gravée là. مع الأرض حاطينه في الأرض راح يموت عنده كونسير دو فوا كاع صفر. قلت لهم وراكم وشنو هذا؟ ورانا سبيطار ولا ديشيدري ولا هذا عبد ولا وشنو؟ قال لك انا نستناو في الطبيب يجي. علاش كاين هاد التجاوزات في الجزائر؟ لان حكم خبيث، لان حكم يحسبنا حنا كوم دو لا ميرد، حاسبنا كوم دو لا ميرد. ويجي يقول لك حنايا عندنا مستشفيات خير من بلدان كذا وكذا، حنا نديرو دو كوب دي موند، حنا اوني لي ميور. ورانا نشوفو حنايا في الشعب تاعنا وين؟ جوسكا كون؟ جوسكو نسكتو؟ هادي بلادكم نتوما، بلادنا حنا ماشي بلادهم. لو كان جات بلادهم وكان عندهم فكر تاع جزائري من المستحيل نوصلوا لهاد الدرجه نتاع اسكو الناس اللي ماتت من 1830 وارواح ماتوا باش حنايا نروحوا نعيشوا في بلاد واحده اخرى. يعني واحد يهضر لوجيك، الناس ماتت. Quelle c'était leur revendication? L'indépendance de l'Algérie. Être indépendant. L'indépendance. حر في بلادي. Ça veut dire أنا نصنع، أنا نقري، أنا نداوي، أنا نعمل كل شيء، كل وسائل الجزائري ولد البلاد. وش واساو ولادنا؟ وش راهم يواسيو لحد الآن؟ البوطي يا سي au détriment de sa vie. Est-ce qu'il y a des gens qui sont morts pour ce pays باش ولادو يحكم البوطي au détriment de sa vie؟ Il y a de graves problèmes يا الخوا. Il faut que ça s'arrête. لازم نحبسوا. باش نحبسوا هاد الخبثاء اللي راهم حاكمين الجزائر لازم نحيو لهم ليديولوجي اسلاميست. تنحي له ليديولوجي اسلاميست تاعنا. برافو. قول له ما تهضر لي ولا بربي ولا هم يحزنون. حاسبني واش درتو؟ السي شاكب خالد وما أدراك. السي شاكب مرتو ما شاء الله فلسطينيين ولادو. السي واش اسمه اللي راه هنا اللي كان في الفلن؟ سعيداني. سي سعيداني عمره ما خدم في ليترونجي. Il s'avère que d'après le journaliste Nicolas Beau, il a 300 millions d'euros. حنا وقتاش دارهم هادو؟ وقتاش خدم في ليترونجي؟ وما عندوش الحق يخدم في ليترونجي باسكو راه يخدم في الجزائر. قانون الجزائري مني كيفاش خدمهم؟ وقتاش 300 يا الخاوة 300 مليون دورو. انا ديجا غير لي زيماجيني ندوخ و 300 مليون دورو توريهم لي. شوف علاش انا في غير النهر ادي عليا يا ربك. جو سي با سكو سي Je sais pas ce que c'est. هذا 300 مليون دورو افيري اون بليس دي سوسيتي بياندو نورمال. قال لك عاود دخل الجزائر. هذا كاع الدم واللحم تاع الجزائريين. سراق سي ان بولور كيما هادو كاع اللي راهم حاكمين الجزائر. سراقين ولاد الحرام كذابين راشي ورداشي خداعين. هذه هي الجزائر تاع درك. وهذه هي علاش رانا هنا pour une double rupture ni militaire ni islamiste. Bravo. Ah vas-y c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. واش بيك t'as de la روح fièvre. يرحم بابك بعدنا. روح او كاين لي زاكورا ليه على جيب هنا. راني داير ايه يا روح.
اخرى. شوفوا اسمحوا لي، خليوه يا ولدي، خليوه يهضر. Il ne me dérange point. يا ولدي واحد اللي عنده الحقيقة جيب له واش تحب. لا هروب من الحق، لا هروب من الحق ابدا اطلاقا. تطلعوا ولا تهبطوا. برافو. الو كنت نهضر قبيله على بتشين، هوريزمون جا فكرني باسكو انا عندي لي زيدي تونتاكولار على بالك. مي جو فولي بارلي دو بتشين على ليبوك. ف لا ديسني اسلاميست، لا ديسني نوار، لا ديسني سانغينير، وين الناس باسم الله اكبر يذبح، اذبح، اسلخ، اقتل باسم الله اكبر. هذه انا شفتها بعيني وحضرتها. Alors, avant le 8 octobre, qu'est-ce qui s'est passé avant le 8 octobre? مشينا لينا نحكيها. لي ليفر كاينين، نعطيكم واحد باج 257 تاع ابراهيمي. واش صرا قبل le 8 octobre؟ le 10 octobre 88. 5 octobre. 5 octobre. 5 octobre. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Betchin, Nazar Chadli, ont appelé عباسي المدنية علي سامبي بن حاج، هضروا معاهم قالوا لهم درك نتفاهموا comment sauver la situation. page 257 الكتاب تاع ابراهيمي اللي توفى هذا. قالوا لارمي اللي بتشين وجمعتو، قالوا لهم وزالي سورتير، خرجوا الناس، خليهم يعيطوا، خليهم يسقيو، خليهم يهردوا الحاله. غدوه لازم يخرجوا. افكتيفمون خرجوا لو لوندومان. ميشيل اللي يقول باج 257 ابراهيمي. شكون اللي خرج الشعب؟ عباسي مدني وعلي اس ام بي بن حاج. انا يقول عليه اس ام بي باسكو جو سي دو كوا جو بارل. دونك بن حاج كيوري الصوره تاع باباه، يقول لك نرفد السلاح. شكون بابا؟ نو باباه مات في تونس، سيتي ان دوكير، ودخل مع عمو ويماه وزوج من خاوته، دونك سيتي 3 اي سي بويا علي كي لور دوني لو نون دو بن حاج. دونك هاي ليستوار تاع عليا سامبي بن حاج. وعلاش تقولوا بون الحكم ما يدير والو؟ اي باسكو الحكم هو راه كومبليس معاهم، جينيرو اي اسلاميست. درك واش كاين؟ كان عندنا جينيرو اي فيس، دوك عندنا جينيرو اي رشاد. سي لا ميم شوز. برافو. سي ان كونتر بوفوار سور ميزور. هادو اللي يحبوا يجيبوا لنا دوغانا قال علاش الجزائر ما توليش شغل تركيا؟ لا تركي تا بي لايك. لا تركي البنات يخرجوا بالشورت ديكولتي، elles prennent leur cigarette en terrasse et boivent leur bière. Personne ne leur dit mot parce qu'ils sont dans un pays laïque. Donc vous voulez que l'Algérie soit laïque. فهمونا، اسكو حابين الاسلاميزم ولا حابين اللايسيتي؟ قولوا لنا. انتوما ما تهدروش. بيرسونيلمون جي انفيتي شحال من واحد من رشاد، ارواح عندي قناه في يوتيوب، اهدر واش حبيت، ارواح نتهضروا، ولا واحد جا غير اللي يدير لي كومونتير جيلو رجال البوليس. انا رجال البوليس يا ربك، انا وليت جيلو ديارس. وهذا ثاني، هاد التريكو هذا هضروا عليه، قال لك كيفاش واحد والله غير يضحكوا. شيني يضحك يا الخوة؟ حنا واش رانا حابين ندوبلو رupture اوسي كلار كو لو دروش، مكتوبه بارتو. هايدي هاهم لي زافيش. بور une double rupture ni militaire ni islamiste. بوان بار. حابين الجزائر، وما أدراك الجزائر تاع لي بويت، الجزائر تاع الثوار، الجزائر تاع نساء ورجال اللي طلعوا البلاد هذه
au sommet à l'échelle mondiale. هاد الجزائر اللي طاحت ما بين يدين هاد الخبثاء، هاد لي جينيرو وهاد لي اسلاميست، على بها رانا في كارثه. راني نعاود نكرر، تحبوا يروحوا هاد لي جينيرو هادو نحي لهم ايديولوجي اسلاميست. سي تري سامبل. باش يهضر ايكونومي، يعرف الايكونومي بيرسونيل، يعرف هو رشوه، هو راشي ومرتشي. هذه سي لا رياليتي، ما تكتبوش على رواحتكم، سي لا رياليتي. سي فري. Dans d'autres pays, نحن فرنسا puisqu'on est en France, qui nous donne le droit de manifester, parce que c'est un pays de droit et c'est un pays laïque. Qui veut برافو. Est-ce que des Français peuvent faire pareil en Algérie؟ Non. أنا جزائري نقدر نمانيفيستي في بلادي. أنا شفنا كيفاش القمع. أنا شفنا كيفاش. Alors, donc, la solution est très simple. Il faut une volonté politique. إرادة سياسية من طرف هذا الحكام. يقول لك وي سي اوباك اون سي بلو كي، سي فري سي اوباك، ما على بالناش شكون. بلاد ما على بالك شكون يحكمها. هيا يحكم نابورت كي راجل يقول له شكون يحكم في الجزائر. يقول له بريزيدون، يقول لك بريزيدون هذا بريزيدون يعرف. بوط بوط. Alors que وليدو كان دون دي زافير دو كوكايين وخرج قرعه ريحه ولا مانيش عارف شنو. انسونسي، سي انسونسي، سي فيني. ماناش حابين هاد التمسخير يزيد. انا حابين نبنيو بلاد لولادنا، حابين، انا راني حاب، ما بقاليش بزاف باش نعيش، ماني حاب نشوف ولاد الجزائر، راني حاب نشوف ولاد الجزائر وما ادراك الجزائر. الجزائر تاع ركون اللي تهمش، الجزائر تاع امازيغ كاذب وما ادراك اللي تهمش في بلادو، مولود مامري مولود فرعون. دونك لا بالي دون نوتر كون، احنا اللي نقروا ولا لي اسلاميست صحاب الدوغان، ولا هاد العصابه هذه اللي راهي حاكمه بلادنا. يفو بريز دو كونسيونس يا بلا. لازم جزائريين فريمون مخلصين مثقفين. Ce n'est pas la rue qui va décider de l'avenir de l'Algérie. Ce sont ces enfants, mais les enfants instruits, vraiment instruits. اللي عنده ثقافة وقاري ويعرف. ماشي أنا اللي راح نقول فوالا لازم توصيو هكذا ولا هكذا. نو، لازم المفكرين تاعنا يخموا باش نخرجوا من هذه الأزمة هذه بدون دم. لأن الدم، كرهنا الدم، يا مار من الدم، بركات من الدم. رانا en 2020 لابد ان نلحقوا à se mettre autour d'une table et discuter. كاع كيما رانا. بيان سور، ولا الحكم ولا الاسلامي تيجي يهضر معاك. باسكو على بالو. au fond de lui على بالو ce qu'il vaut et ce qu'il veut faire de l'Algérie. على بها ما يجيكش. ما تجي وما تشوفوش. على كل حال انا نقول لكم وهذا رايي ان هاد من جميع خبيث et celui qui se sent mauvais se bouche، من جميع خبيث اللي راه يعمل ويقول راني نعمل باسم الجزائر وباسم الديمقراطيه وباسم الدستوريه وباسم كذا وكذا، راح تربب انت وهذوك الشواكل تاعك، هذوك تاع قطر ولا تاع تركيا ولا تاع فرنسا ولا. On veut une Algérie algérienne telle qu'elle a été pensée par les Algériens qui ont pris les armes. Oui, c'est vrai, Mektoub, une Algérie sur les valeurs islamiques. ما عندي حتى مشكل. Je suis issu de valeurs islamiques. بابا ويما musulman. فاميلتي حومتي كاع مسلمون. ما عمرنا ما دخلنا سياسة واحدة، والإسلام بين ربك، ما كاش بينك وبين كما قال كما هذاك الزربوط يستنى في واحد يفتيلو، مش عارف شموه، وش سموه هذاك اللي فتالوه، وش سموه هذاك اللي قال كما قالوا، ها ما عندوش اسم، قال لك لا افتنا باللي لازم نقدروا نواسيو
نقدروا ننشروا لي فوتو تيتر بورنوغرافيك سور الانترنت. ماتيري يطير حبته ان شاء الله. هذا ماتيري دونك هذا زيتوت. La question que je pose à زيتوت انا وين كان؟ en 1988 90 ما كانش يخدم مع الحكم هذا. وكيفاش هذا؟ هيا فهمونا. بون ميرسي بوكو صحيتوا يا الخوة. برافو كيلو. نقولوها كاع en même temps. Pour une double rupture, ni militaire, ni militaire, ni islamiste. يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. Donc merci Gilou pour cette intervention. Maintenant on passe